السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم شرح أزرار ريمونت سبلت الحافظ. هاي أول زر، أول دقمة تشغيل إطفاء، هاي الثانية ال mode، هاي ال mode تحويل الأنظمة. هسه هو تلقائي، خلينا نظام تلقائي يشتغل بكيفه، يشتغل على درجة الحرارة اللي يعجبه، يشتغل على ال fan اللي يريده، كله هو تلقائي. هذا تبريد، هذا جاف. الجاف يسحب الرطوبة اللي بالغرفة كلها، كل الرطوبة بالغرفة يسحبها، هذا جاف. هنا heater، هذا تدفئة، وهنا بس fan. ترجع النوب تلقائي، ترجع تبريد. هاي ال mode. تجي هنا.